شعر راشد سهم. إذا السماء انشقت وإذا الأرض انفطرت وإذا الأرض مدت فيها وأذنت لربها وحقت يا أيها الإنسان إنك كادح إلى ربك فأما من أوتي كتابه بيمينه فسوف يحاسب حسابا يسيرا وينقلب إلى أهله مسرورا وأما من أوتي كتابه وراء ظهره فسوف يدعو سعيرا إنه ظن أن لن يحور بلى إنه كان به بصيرا فلا أقسم بالشفق والليل وما وسق والقمر إذا اتسق لتركبن طبقا عن طبق فما لهم ينظرون وإذا قرئ عليهم القرآن يسجدون بل الذين